رجل نام ليلة 1 رمضان ومن ثم أعلن عن رؤية الهلال وأصبح الرجل مفطرا، ثم علم أنه قد أذيع رمضان، فهل عليه أن يمسك ويتم صيام ذلك اليوم؟ ومن ثم هل عليه أن يقضي أم لا يقضي ذلك اليوم، علما بأنه لم يبيت نية الصوم؟ نعم. هذا الرجل الذي نام أول ليلة من رمضان قبل أن يثبت الشهر ولم يبيت نية الصوم، ثم استيقظ وعلم بعد أن طلع الفجر بأن اليوم من رمضان، فإنه إذا علم يجب عليه الإمساك، يجب أن يمسك، ويجب عليه القضاء عند جمهور أهل العلم، ولم يخالف في ذلك فيما أعلم إلا شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله، فإنه قال إن النية تتبع العلم، وهذا لم يعلم فهو معذور، فهو لم يترك النية، أي لم يترك تبييت النية لعلم بعد علمه، ولكنه كان جاهلا، والجاهل معذور. وعلى هذا فإذا أمسك من حين علمه فصومه صحيح ولا قضاء عليه. أما جمهور العلماء فقالوا إنه يلزمه الإمساك ويلزمه القضاء، وعللوا ذلك بأنه فاته جزء من اليوم بلا نية. نعم. يقول السائل: فضيلة الشيخ. نعم، بقى عليه شوي. والذي أرى أن الاحتياط في حقه أن يقضي هذا اليوم. نعم.